قذيفتين RPG بلكن. ايه شو بدك عبد؟ عبد عبد المهيمن لا تتسرع. ليك طلع علي بس قول الله اكبر، بس قول الله اكبر بغطي لك انا. لك شو عم تضرب من تحت؟ هذا عم يضرب لغاية قناص. ابو فريم وصل لك. ليك وراك. الله اكبر الله اكبر. هذا في شيء يا شباب. الله عدنان اشوف شباب، شوف الشباب. خلص خلص تمام لحد.